سونا، شو نحكي للعريس هلا؟ عاملاها في الصالة؟ شو هاد؟ تعالي تعالي شوفي، تعالي تعالي شوفي شو هاد؟ عاملاها هون في الصالة؟ ارفع ايدك فوق، ارفع ايدك فوق، طلع فيي، طلع فيي حبيبتي، حبيبتي الكاكا بنعملها في الحمام. طلع فيي، الكاكا بنعملها في الحمام، okay؟ يلا هلا روحي وجيبي ال cleaner وامسحي اللي انت عملتيه، okay؟ يلا. برافو، حطيها هون، حطيها. روحي هاتي المنشفة، ولا اقول لك ارجعي، تعالي تعالي ارجعي هون. انتي لو تقعدي عندي احسن، تقعدي ترقصي لي احلى شيء. يلا حبيبي يا عيني، يا مسهر عيني.